تسير من حين إلى آخر. الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان بأحسن تكوين. انطلاق أشعل شمعتك بهذا العالم والشبكة العنكبوتية والتكنولوجيا المتطورة لتكون المنبر الوحيد والقريب من الجميع، لنوصل لجميع العالم النصيحة المفيدة والطريقة السليمة لامتلاك جسم صحي وسليم خالي بعيد عن الأمراض. أشعل شمعتك ليس منبر لطبيب أو خبير، بل هو كادر كبير يضم خبراء وأطباء وعلماء كرسوا أنفسهم وعلمهم ودراستهم ليضعوها بين يديكم أينما كنتم. أسرار الطبيعة والفواكه والخضروات والبقول هي العلاج الأول والأخير. إن اكتشفناها لن نحتاج لزيارة طبيب. صباح الخير لكل أحبابي، يسعد لي صباحكم كلكم. يلا كل هاللي سأل باليوتيوب هلا أنا حجاوبه، انتظروني بس خليني أوصل للمكتب، أوكي؟ بس حبيت صبح عليكم مشان نكون مع بعض. يلا كلكم اصحوا الصباح واعملوا تنفس الصباح وادعوا لله وادعوا لاولادكم الله يهديهم يا رب، ونبدا. انا عملت استطلاع باليوتيوب على كل الامراض الدوالي والتجميل، ونشوف انه واحد حيجيب اكثر، وان شاء الله رح نتكلم فيه لايف باليوتيوب باذن الله تعالى. حينزل على الفيسبوك وفي السوشيال كله، ما تخافوا، تابعوا معي. عندي اليوم نصيحة لكم. كل واحد بيعاني من الشخير هو نايم، كيف يتعالج منه بسهولة، وإن شاء الله خلال 21 يوم بيكون منتهي منه. وأي مرض الشخص معه أو أهاليكم الكبار بالسن معه قلب، معه الشرايين ضيقة، بتواتيه ما بتأثر عليه أبدا. بتجيبوا جزرتين وبتجيبوا تفاحتين وبتجيبوا زنجبيل قد عقلة الإصبع وربع ليمونة، بنحطهم كلياتهم، الليمونة بقشرة طبعا. كل يوم قبل ما تناموا وبتشربوا هذا الكوب، تشربوه بتناموا لمدة 21 يوم، ما تشخروا أبدا، لأنه الشخير هو سببه تضيق بالغدة، المخاط الزايد اللي بالأنف أو بالجيوب الأنفية بيصير في شخير، مانك نايم كويس بينسد المجرى الهواء. مشان هيك هذا بيساعدك كتير هذا المشروب. لا توقف عندكم هي النصيحة، انشروها، وانا سامحت لكم تنشروها. والاهم انكم تبعدوا عن العشاء، عشاء ما حنتعشى ابدا، اوكي؟ وكل شيء مقليات ايا كانت المقليات بنبعد عنها. اهلين بناتي. اهلين، كيفكم؟ منيحات. كيف المدرسة؟ كانت بتجنن والله عن جد. كيف كان نهاركم اليوم؟ اليوم كان احلى يوم بالمدرسة، يا لطيف، انبسطنا كثير. كل يوم احلى يوم صح؟ ايه، كل يوم جميل صح؟ وكل يوم جديد صح؟ واو. كل واحد سألني على الليمون الأخضر، هذا الليمون الأخضر للأسكينول، مو الليمون الأصفر اللي شايفينه التاني هاد، لا. They ate on the road and slept where they could in train depots or on baseball fields. They played 2, sometimes 3 games a day, nearly every day in the season as long as the weather was cold. And when the season ended in يلي سألني على القلقاس، هذا هو القلقاس، شوفوا هاي صورة القلقاس، شايفينه؟ مليان ما شاء الله. هذا لا تجلسوا بلاه، يوميا خليه في البيت عندكم، بيجنن. مثل ما وعدتكم، قلت لكم بس لاروح على السوبر ماركت ان شاء الله بصور لكم اياه. ان شاء الله الف صحة يا رب.